من حفظ لسانه فقد حفظ دينه. اللسان هو أداة التعبير عن أفكارنا ومشاعرنا، وهو أداة تواصلنا مع الآخرين. فالكلمة يمكن أن تكون سببا في إصلاح العلاقات وبناء الثقة، وقد تكون في ذات الوقت سببا في هدم هذه العلاقات وإيذاء الآخرين. لذلك فإن الإنسان الذي يحفظ لسانه ويختار كلماته بعناية هو الذي يحفظ دينه. إن الكلام الطيب يعكس طهارة القلب وصدق النية، بينما الكلمة الجارحة قد تترك جروحا عميقة في النفوس، وقد تضر بصاحبها قبل أن تضر بالآخرين. إن المؤمن الحق هو الذي يتحكم في لسانه، فيحفظه من الغيبة والنميمة والكذب، ويتجنب الوقوع في الكلام الذي قد يغضب الله عز وجل. فاللسان قد يكون أحد الأسباب الرئيسية في تقوية الإيمان أو ضعفه، ولذلك يجب أن ندرك تماما أن حفظ اللسان هو جزء أساسي من حفظ الدين والتمسك بقيم الإسلام.